الرافضة بإذن الله جل وعلا هذه تفرع منها ثلاثة، وهم أخطر ثلاثة على ظهر الكوكب الأرضي، ويدعون الإسلام والإسلام منهم براء: الاثنا عشرية والإمامية والجعفرية. الروافض يتمثلون في ثلاثة: في الاثنا عشرية وفي الإمامية وفي الجعفرية، وهم المغالون وألهوا آل البيت. وهم يتمثلون في إيه؟ أنا عايز أبينه في العراق أهو، وفي لبنان، وفي كل مكان للحس، لأن هم دخلوا الأماكن والعياذ بالله جل وعلا. يتمثلون في الاثنا عشرية وفي الإمامية وفي الجعفرية. يبقى في الاثنا عشرية، في الإمامية، في الجعفرية. هذا يعني لا أبدا، سبحان الله. اي سبحان الله، وفقه الله. لا، الله سبحانه وتعالى واقعا ندعو له بالهداية. وإذا خاطبهم الجاهلون لا الله يعلم. أنا أتصور بأنه بيني وبين الله لابد نأخذ بأيدي هؤلاء. أنا أتصور أن هؤلاء عبئوا إيديولوجيا، وإلا أنا ما أتصور أن هؤلاء لا معاندين ولا كذا. ولذا أدعو الله سبحانه وتعالى لهم بالهداية أنا واقعا، وأن يتبصروا الحقيقة. أنا بوجه الرسالة الأولى لعلي السيستاني، بوجهها لعلي خامنئي، أنا بوجهها لمقتدى الصدر، أنا بوجهها لحسن نصر الله، بوجهها للمجموعة بالكامل، وللراجل اسمه القراني اللي عايز يناظر. بقول لهم: إن كنتم على حق، إن كنتم على حق وتظنوننا على باطل، لماذا لا نتناظر على مثل هذه المائدة ليشهد العالم بأسره أين يكون الحق؟ نصر الله أنظر في أي مكان، وأنا نايم كده أنظره. ومع الأسف الشديد في الآونة الأخيرة كثير من الإخوة يتصلون بي أو هنا وهناك أنه سيدنا لماذا لا تحاور فلان ولا تناظره؟ والله وبالله لو كنا نجد إنسان يعرف المنهج العلمي، ما معنى المنهج العلمي، لحاورنا، ولكنه يكون على ثقة. مع كل احترامي للجميع، لم أجد إلى الآن أحد يعرف أسماء كتبنا. كيف يريد أن يحاورني وهو لا يعرف كتبي؟ كيف يريد أن يحاورني وهو لا يعرف الحديث الصحيح من الحديث السقيم عندنا؟ كيف وكيف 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 بهذا الأسلوب، هذا الأسلوب الذي أمامكم، وهو أن يأتي شخص ويكون واقفا على تمام تراث مدرسة أهل البيت من كتبهم الكلامية والفقهية والحديثية والرجالية والجرح والتعديل، ويستدل من كتبنا. عند ذلك نستطيع ماذا؟ أن ندخل معه في بحث علمي. واقعا أقولها صريحة لكل المشاهدين ولكل الإخوة: من أراد أن يحاور في مدرسة أهل البيت لابد أن يذهب 10-20 سنة ويقرأ كتب أهل البيت من الناحية الفقهية، من الناحية الرجالية، من الناحية السندية، من الناحية الكلامية، يعرف مبانينا حتى أستطيع ماذا؟ أن نتكلم معه كما الآن نجدون. الآن احنا أتكلم بلغة ماذا؟ بلغتي ومباني وقواعد مدرسة الصحابة، بلغتي ومباني وقواعد ماذا؟ المنهج الأموي. أنتم تجدون الآن أنا أشخص كاملا، أقول ابن حجر العسقلاني هو ممن؟ أموي. الذهبي أموي، ولكن عندما أجي إلى النسائي ليس أمويا. هو أيضا لابد أن يميز جيدا في مدرسة أهل البيت. توجد أجنحة متعددة، ليس من الصحيح ليس من المنطقي أن يأخذ كلاما لإنسان مجهول عندنا ويقول أن الشيعة يقولون. وأنا أقول بكل جرأة وثقة بالنفس كلهم على هذا المنوال، ولكن بعضهم يتقن التقية وبعضهم لا يتقن التقية. قرآن الجديد باسم القراءة، وعائشة الخبيثة كانت سليطة الشأن، وما علم هؤلاء الكفار ما علموا أنهم يطعنون برسول الله. قلت: أنتم لماذا تهاجمون كل الشيعة في الكويت؟ أنا أقول لكم: ليس كل الشيعة على رأيي، ليس كل الشيعة في الكويت على رأيي، بل أستطيع أن أقول الآن في هذه اللحظة ليست أكثريتهم على رأيي، ليست أكثريتهم مؤيدين لما أفعل. هذه حقيقة واقعة ولا أخجل من التصريح بها.
هو أيضا لابد أن يميز جيدا في مدرسة أهل البيت توجد أجنحة متعددة. ليس من الصحيح ليس من المنطقي أن يأخذ كلاما لإنسان مجهول عندنا ويقول أن الشيعة يقولون كذا. هذا يكشف لك أن المتكلم جاهل، يكشف لك أنه إما جاهل وإما مدلس وإما يريد أن يوهم العوام، ودائما يوجهون خطابهم إلى العوام. أنتم إذا كنتم قادرين وجهوا كلامكم إلى من؟ إلى علماء مدرسة أهل البيت، عند ذلك ستجدون الجواب عندنا. اسمعها مني، أقسم بالله أن الروافض أشر من اليهود والنصارى. أقسم بالله أن أحمد نجاد لا يقيم مفاعلا نوويا لليهود ولكن لضرب المسلمين بأرض الحجاز. يا رجل أقول لك بالحرف الواحد، اسمعها مني، أقسم بالله أن الروافض أشر من اليهود والنصارى. أقسم بالله أن أحمد نجاد لا يقيم مفاعلا نوويا لليهود ولكن لضرب المسلمين بأرض الحجاز. يا رجل أقول لك بالحرف الواحد. من أهم هذه النتائج التي أشار إليها ما ورد في سورة فاطر. بودي أن المشاهد الكريم يتأمل ولو لدقائق معي في هذا الكلام. قال تعالى الآية 27-28، قال تعالى: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. التفتوا جيدا. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. انظروا، يجعل الناس في صف ماذا؟ الدواب والأنعام. يقول أيضا تختلف أشكالهم ولكنهم حقيقتهم ماذا؟ واحد. انظروا الآية، ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، يعني من قبيل الجبال جدد بيض وسود. التفتوا، إنما يخشى الله من عباده العلماء. عجيب. أولو العلم مع الملائكة. أولو العلم أولئك صفهم ليس في صف الأنعام والدواب، في صف الملائكة الذي يخشى الله. أحسنت. ومن هنا على الفضائيات واقعا الميزان بأيدينا. انظروا أن هذا الإنسان واقعا في قلبه خشية من الله عندما يتحدث عن الآخر وإن كان مختلفا معه، أو أنه يتكلم كل ما يخرج من فمه. أكثرهم يسمعون أو يعقلون. أصلح لك لأنه هذا قرآن. أكثرهم أنا اسمي أنا. تفضل. ممكن الواحد جدا يخطئ. هل أخطأ عمدا؟ وارد. لا وارد. ثم أنه الإمام في الصلاة يخطئ، هل تشتمه؟ هل تسبه؟ يقول لك كسرك؟ ينفع؟ راجل كبير زي ده هو. تفضل. لا إله إلا الله. تفضل. عندما يصل الأمر إلى غير ضابط ولا رادع ولا أبدا. هذا معناه أنه توجد خشية أو لا توجد. هذا معناه أنه يوجد علم التوحيد أو لا يوجد. هذا معناه أنه هؤلاء في ضمن قوله إنما يخشى الله من عباده العلماء، أو في قوله ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. ثم جاءوا يتباكون. لا نحن ما نكفر. عدنان جاي يدلش، عدنان جاي يدعو للتكفير، عدنان جاي يحرض علينا. إن هؤلاء النساء زي دول كده الحركة القرعة دي زي بتاع اللي اسمه حسن شحاتة المرتد دي، ويقعدوا قدام واحد مرجعية جاي من المجوس من إيران،
إنما الأنعام بل هم أضل أحيانا. إذن أحسنتم جزاكم الله خير. ولذا تجدون القرآن الكريم في سورة الأنعام كما أشار الدكتور في سورة الأنعام الآية 179 أشار إلى هذه الحقيقة بشكل واضح وصريح. قال تعالى: لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. عجيب. يعني القرآن يقول لا أكتفي أن أقول هذول أنعام، واقعا يؤسفني أن أشبه هؤلاء ماذا؟ قد تظلم الأنعام قد تظلم الأنعام. أحسنتم. نعم. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون الذين غفلوا عن الله. أين تظهر هذه الغفلة؟ تظهر في فلتات لسانهم، تظهر في اتهاماتهم، تظهر في كلماتهم. ظفر معاوية في راسك، ظفر معاوية. تأدب اسكت، تأدب مع معاوية قبل أن تتأدب أنت مع نفسك. معاوية تقول عنه مجرم، أنت المجرم. تأدب. أنت المجرم، معاوية مجرم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أشبع الله بطنه، في صحيح مسلم. هذه ليش لما قال هو مجرم قال لا أشبع الله بطنه، وهذه كانت حسنة لمعاوية. بل أنت المجرم وليس معاوية.